السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي وبناتي المحترمين، انتوا السند ليا بعد رب العالمين. حبايبي تسلم ايديكم على اللايك والكومنت الحلو اللي انتوا بتكتبوه. كلكم حبايبي، ربنا يبارك لكم. ايه احلام فينك كده حبيبتي، نورتيني وشرفتيني، وكل اللي بيخش والله يا رب يسعدكم. ام مريم كلهم يا رب ما تحرم منكم ابدا، وبنت فلسطين وحبايبي كل اللي بيخشوا وينوروني ويشرفوني على راسي من فوق. ربنا يسعدكم ويبارك لكم. طبعا يا جماعه ما تنساش شهد بنت الامارات اللي خيرها على دماغي، الله يرحمها ويسامحها، وام بسام وابو بسام، بنت وجوز بنت وجوز بنتي برضه، ابو رضوى، كله والله يعني راحوا ورا بعض. الله يرحمهم ويسامحهم يا رب يا رب. طبعا يا حبايب قلبي، وما ننساش الدعاء بقى لشعب فلسطين وغزة والمسجد الأقصى وجميع الدول العربية ومصرنا الحبيبة، يا رب يكونوا في سلام وأمان ليوم الدين ويصلح حال العباد والبلاد. طب انت هتتكلم عن ايه؟ طبعا يا جماعة انتوا عارفين انها مش قناة نقد، انا مش قناة نقد يا جماعة، انا بطلع اقول رأيي، اشوف حاجة حلوة بتكلم عليها، اشوف كده برضو بدي رأيي. وفي ناس بتقبل الرأي وفي ناس ما بتقبلش، ده حرية شخصية. بقول لك الاختلاف في الرأي لا يفسد في الود قضية. طبعا يا جماعة الخير، انا شفت زاهية عاملة اكل، يعني ايه اللي هي بيقولوا عليها بقى، احنا هنا يا بتاع الارياف حلة الاتفاق، يعني ايه يا ام ايمن؟ يعني عشاء الاوردر، يعني عشاء للعرايس. طبعا يا جماعه انا لازم اطلع واديها حقها، لان هي عامله حاجات ما شاء الله عليها. ايه ام ايمن انت تتكلم على زاهيه كده؟ ايوه يا جماعه الخير، ايوه. يعني هي عامله حاجه حلوه، انا اطلع اقول لها ده انت عامله الحاجه حلوه. ايوه. انا ماليش دعوه بالمشاكل اللي بينها وبين اخواتها او بينها وبين اختها، انا ماليش فيها يا جماعه. احنا رحنا هناك بيوتهم وقعدنا معاهم، وانا مالي ومال المشاكل يا جماعه. وهم مصيرهم للصلح ومصيرهم يرجعوا لبعض، وعمر الدم ما يبقى ميه، والاخوات الداخل بيناتهم خارج، ده معروفه يا جماعه الخير. انا قال لي يحشرني بين الاخوات يا حبايبي، دول الداخل بين الاخوات خارج. انا بحب حلميه، ايوه بحب ام طارق، بحب دي، ايوه بحب، لكن انا ماليش دعوه بالاخوات يا جماعه. هم اخوات، هم اخوات، يا ريت الناس كلها تعرف كده، ان الاهل دول مهما يعملوا ببعض مصيرهم لبعض، وسكينه الاهل تلمه. صلتوا على النبي، قولوا عليه افضل الصلاه والسلام. طبعا يا حبايب قلبي، زاهيه عامله بقى الاكل ما شاء الله عليها، نظافه نظافه ما فيش بعد كده. انا اشهد لها يا جماعه بالنظافه، ما هي باينه يا جماعه. اللهم صل على النبي، عامله اوردرات وعامله العشاء بتاع العروسه، يعني بصراحه حاجه تفرح. جميل جميل والله، تسلم ايديكي يا زاهية في الاكل اللي انت عملتيه، سواء بقى لحوم، حمام، يعني انتوا عارفين العشاء بتعرفيه بيبقى فيه بط يا جماعة. اي حاجة عملتيها ما شاء الله ورصتيها في الصواني، تسلم ايديك تسلم ايديك. طبعا عامله لام العريس يا جماعه، احنا هنا عندنا بنعمل لام العريس اكل وحديها. اي مكان كده يا جماعه الخير، ام العريس بتعمل لها اكل والعروسه بتعمل لها اكل. وتاني يوم يا جماعه في الصباحيه برضو بيودوا برضو اكل كله مطبوخ. هنا بيعملوا الاكل مطبوخ يا جماعه بتاع العرايس، بيجيبوا بال 30 فرده حمامه وبط ومحشيات بقى، حلل ده في الصباحيه. لكن هي عامله حاجات جميله طبعا. انت بتتكلم يا ام ايمن على زي، ايوه يا جماعه، ما فيش تكركبه حواليها، ما فيش حاجه، لا ما شاء الله عليها، ما شاء الله عليها. هي مسخره صحتها وكل حاجه لبيتها، لبيتها ونظافه بيتها. هي بصراحه نظيفه، ما الحق يتقال يا جماعه، والله العظيم يا جماعه. انا هو كده، انا لما طلعت قبل كده وقلت اول واحده عملت القناه في علي الداود هي كانت زي، ما هو هنكدب لا على الله. اول واحده ليها مشاكل مع حد انا ماليش فيه، هي اللي اخترعت اسم داوود. هي برضه، ما هو تقولي ده اسم ابوهم يا ام ايمن، طب ما هي برضه اللي قالت ازاي، هي داوود وكل عمل وراه. هي اول واحده عملت القناه، هي برضه اول واحده عملت القناه في البلد بحالها، ما كانش في حد عمل قنوات وكل عمل بعديه. يعني الخير على قدوم الوردين، يعني ما هو كده. واتدلع على الخير كفاعله، كله كل عايش من وراها، من ورا ان هي اللي سببت لهم في مصدر رزق. انتوا بتزعلوا لا من الكلام ده؟ ما حدش يخش بس يقول
انت بتنافق، انت بتعمل، ما هي دي الحقيقه يا جماعه، ما هي دي الحقيقه. اصل انا ما ليا شبره اتحط فيه، انا ليا شبره اتحط فيه. هي اول واحده عملت القناه وكله شاهد على كده، حتى اللي هم لهم خصومه معاهم عارفين. انا كنت بتفرج على زي هي اول واحده ما كانش بتبان بوشها خالص، الا يا دوبك كان ايديها كده، كل حاجه كان بايديها. ده من الكلام ده من 5 6 سنين بقى. ايوه يا حبايب قلبي. لكن يا جماعه الخير، هي ما شاء الله في النظافه نظيفه، وعامله اكل. يعني ما اقولكمش على الاكل اللي هي عاملاه بصراحه. تسلم ايديها في الاوردرات اللي بتعملها. حتى هي بتقول لك يعني هي لما حد بيتصل بيها، يعني في المكان اللي هي قاعده فيه، ما بتروحش بقى اماكن كتير زي محافظات اللي هم بيدوا، لا يعني مثلا في القرى اللي حواليها. طبعا النهارده عاملين لنا عشاء العروسه زاهيه بتعمل لهم ما شاء الله، والناس بتاخد اكل من ايديها حلو يتشرفوا بيه قدام اهل العريس، وهي برضو بتستفيد. ما هي الحاجات دي برضو بتتعمل، مثلا انا باخد مبلغ على الحاجه ديك. تسلم ايديك يا زاهيه. بس انا برضو عفوا يا حبايبي، تسلم ايديك يا زاهيه، وكل حاجتك حلوه ونظيفه ومروقه حواليها يا جماعه. يعني حاجتها رايقه كده، صلاه النبي احسن، اللهم صل على النبي. عسل ولوز العنب. يلا اطلع بقى وحاربوني وولد ام ايمن قالت وارد. انا بقول الحقيقه يا جماعه، انا شفت حاجه حلوه بتكلم عليها. بس انا برضو عايزه اقول لك كلمتين يا زاهيه. اكفي بقى على الخبر مجور، وبلاش تتكلمي يعني خلاص مع تاتا امال. مع تاتا امال خلاص. راعي ان انت جيتي في يوم من الايام وقعدت عندها شهر. راعي ان هي خدمت امك يا حبيبه قلبي. راعي ان هي وقفت مع امك. راعي ان انت دخلت بيتها وقعدت معاها وكلت عيشها وملحها. يعني خلاص الموضوع ده بقى خلاص على كده. انا شايفه الست طلعت قالت خلاص انا مش هتكلم في المواضيع دي خالص. ويكفى ان هي بتقول دمك جات لها في الحلم وكلتها كوبايه زبادي وعليها عسل ابيض. يعني الست دي الله يرحمك يا حاجه ام مصطفى، الله يرحمك يا حاجه ام مصطفى، يا رب الله يرحمها ويسامحها ويرحم جميع موتى المسلمين. الست دي كانت طيبه فعلا يا جماعه، وكانت بالفطره، كانت بالفطره، وكان باين على وشها اللبن الحليب كده. اللهم صل، ما بيبان على الوش اقسم بالله يا جماعه. فهي ختمت لها يا جماعه ان هي راحت عملت العمره، اللهم صل على النبي، جت بعدها ما كملتش حاجه، كملتش شهرين وتوفت قبل رب كريم. لا بقى ربنا حب يغيتها من كيلة وقال ودي تعمل ودي تودي. هم كانوا بيبقوا واخدينها يا جماعه تجاره كلهم على بعضهم. بتقول يا ام ايمن ايوه، ولحد الان، ولحد الان بلاش بقى تحطوا صور امكم وتقلقلوها في تربتها بقى، حرام عليكم بقى، ما انتوا استفدتوا منها كتير. استفدتوا بقى منها كتير، مش كل واحده تطلع بقى تطلع امها وتقعد جنبيها والصوره بتاع امها. كفايه بقى، سيبوها بقى، هي في دار الحق واحنا في دار الباطل. فالست تاتا امال خلاص هي طالعه مش هتتكلم ولا يعني خلاص هي الست قالت انا مسامحه. هي قالت انا مسامحه، لو على الحق انا قادر اخد حقي تالت ومتلت. بس خلاص الست بتقولك عامله بدل العمره يجي 50 عمره. اللهم صل على النبي. عقبالنا يا تاتا امال كده انا اعمل عمره واحده، عقبالي كده اعمل واحده بس حبيبه قلبي. والست ام احمد محترمه يا جماعه، والله العظيم الست ام احمد محترمه. بس واحده طلعت بقى يعني بعد احترامه ليكم زي الزارطه كده، ما فيش داعي، انتوا عارفينها. هي دي اللي قلبت حال الدنيا، وهي اللي طلعت نكشت في الكل. وممكن ما يكونش هي زي عايزاها تطلع، بس هي طلعت بقى هي اللي قلبت حال الدنيا. فيا جماعه الخير خلاص، خلاص انهوا بقى الموضوع ده. وخلاص يا زاهيه ما ترديش ولا تتحاسبني ولا ترد على كومنتات خالص. يعني ما تردش على اي كومنت بيجيب السيره دي خلاص. حتى لو حد كتب لك خلاص يا جماعه الموضوع ده ما حدش يتكلم فيه. انهي عن الموضوع ده. انت بتعملي اكل حلو، بتعملي اوردرات، وباتك نظيف وما شاء الله، ومحتواك حلو، اللهم صل على النبي اللهم بارك. بس الموضوع ده خلاص على كده بقى. الست خلاص قالت انا مش هتكلم وانا مسامحه عشان خاطر عدم التربه، وعشان خاطر الحاجه ام مصطفى واللي عملته عند الله. اللي انت عملتيه انا قلت لك كذا مره يا تاتا امال، اللي انت عملتيه عند ربنا يعني احتسبيه عند الله. ربنا مش بيضيع اجر، والله العظيم اقسم بالله اللي بيعمل خير يلقى خير، واللي بيعمل شر يلقى شر حبايب قلبي. فانا كان فيديو النهارده على زاهيه على الاكل اللي بتعمله، بصراحه ما شاء الله اللهم بارك، تسلم ايديها.
وعشان تاتا امال ما حدش يتكلم في الموضوع ده بقى يا جماعه، خلاص انهوا بقى، انهوا بقى في الكلام ده.